نات إلي المزح لجائك تجده عونا لك في النوائب كلهم من ومن سيء الجديد بيلي يا رب الحسين عليه السلام بحق الحسين عليه السلام اشفي صدر الحسين عليه السلام بظهور الحجة اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم من الأولين والآخرين. مجلس اعزازی مقبولیت واسطے با آواز بلند صلوات